هادو دابا قطعوا هادشي، شوف حنا قطعوا هادشي وحطوا حتى الزبل. الزبل اللي فين كيطلع فيه بلاستيك والخنز شوف مع الزبل كيلوحوا الكراطن، كيلوحوا البلاستيك، كيلوحوا الكارو، وكيلوحوا مع هاد الحياة. هادي راه حياة، وهادشي راه موت. هذا حياة، هذا حياة. حيت إلا درتيه في الأرض كيعاون الأرض، كيتفرتت بعدا، ما كيوسخش الأرض، كيتفرتت دغيا وتيرجع للأرض وتيغذي الأرض. هذا ماشي وسخ وماشي زبل. هاد المغاربه هادو ما كيفهموا حتى شي حاجه، تحسبهم هذا الزبل، هذا خصو يتلح في سميتو. حتى حيوان ميت اذا ديك الساعه دخلوه الزبل، حتى هو دخلوه الزبل. ماشي غير هادشي، حتى بنادم ميت حتى هو ميت ياك، حتى هو كيولي زبل. يلا حتى هو لحونا، اش كتمشيو تدفنوه؟ الانسان والحيوان وهادشي خصو يتدفن ولا يبقى في التراب حتى يتحلل ويولي تراب ويغذي التراب. ماشي بحال دابا هادشي اللي كتشوفوا هنا، هاد الخنز، هادشي كامل، هذا اللي كيجيب الدبان، باسكو هادشي كامل ما كيجيبش الدبان. هذا كيجيب الدبان وخانز وتوكسيك. هذاك الشيء، دوك الكراطن وداكشي والبلاستيكات، هذا كي الا حطيتيه في التراب ما يتحللش. ولكن بحال هادشي كيتحلل. هذاك الشيء الاخر كيخناز. ودابا فاش كتلوحوا هادشي، ولا قشور ديال البنان، ولا قشور ديال الليمون، ولا حيوان ميت، ولا اي حاجه اللي كانت حيه كانت فيها الروح وحطيتوها في الزبل، كتخنزوا الدنيا، كتخنزوا حتى الزبل كيخناز. راه كاش حنا عندنا الزبل خانز. كنتو كتلوحوا، كنا كنلوحوا غير مثلا البلاستيك فهمتي، البلاستيك بوحدو، والدجاج بوحدو، والحديد بوحدو، والقشور ديال الماكله والنباتات بوحدهم. ما غايكونش الخنز. راه هذاك باش كتلاقي اشياء اللي ما خصهمش يكونوا مع بعض، وكطرا واحد الانفعال كيميائي، هو اللي كيطلق الخنز، هو اللي كيطلق الوسخ، هو اللي كيطلق التلوث. هادشي راه ما كيلوث والو الا كان بوحدو. بلاستيك ما كيلوث والو الا كان بوحدو. بون بلاستيك هو راه براسو راه ملوث، هذيك حاجه اخرى. ولكن كراطن وداكشي شي حاجه اللي اصليا زعما بحال دابا الوراق راه جايين من الشجر. الوراق ما تلوحهمش مع البلاستيك، ما تلوحهمش مع المناضه، ولا مع الوسخ، ولا مع فهمتي، مع داكشي اللي كيخناز. الوراق حتى هما خصهم سوا يستعملوا عاوتاني، سوا يتحرقوا، سوا يمشيو مع هادشي. ما ديرهمش مع مثلا مع البلاستيك، ولا مع شي حاجه، مع الدجاج، ولا مع الماكله خامجه. ولا اصلا الماكله خامجه الا ما بغيتوهاش تخنز الدنيا، حفروا ودفنوها وما غاديش تبقى خامجه. ولكن فاش كتلوحوا كلشي، كتلوحوه في الزبل، وعاوتاني كتزيدوا عليها بحال هادشي، وكديروا بلاستيك، وكديروا اي حاجه كتلوحوا وكتدفلوا فيها حشاكم المهم اي حاجه. والحيوان الميت حتى كتلوحوا تما، وهادشي كتلوحوا تما. راه هي فاش كتخنزوا كلشي. الله يخليكم، هادشي راه ماشي كيف والو. هادشي راه ماشي كيف والو. هادشي راه ماشي كيف والو، فهمتوني؟ اذا هادشي راه مهم. هذا ما خصوش يكون قدام الزبل، هذا خصو يكون قدام الغابه. هذا ما كانش دابا ندي معايا نحطوه في شي بلاصه فيها الغابه. ولكن دابا حتى الا حطيتو في شي جرده ولا كذا، غيشدوه وغيحطوه في الزبل، عاوتاني يحطوه في طارو الزبل، وغيمشي غيتلح في الزبل مع الخنز. هذا راه ماشي خنز، هذا راه حياه. هادشي اللي خصهم الناس ديالنا يفهموا. الشجر والحيوان اللي ميت والقشور ديال الماكله راه حياه. هذوك راه حياه، راه ماشي ماده سامه. هادو راه هذه ماده كتغذي الارض. راه بحال قلتي، هذه حتى هي خنز، هاد الشجره. علاش؟ والتراب كنعتبرو فاش الوقت كيجي للانسان كيولي كيعتبر هذا الزبل والتراب زبل، واي حاجه اللي كتكال اللي طبيعيه بحال الفواكه والخضر زبل، القشور ديالهم زبل، بلا ما تشعروا كتطلع كتحسوا كتوليو نتوما حاسين براسكم نتوما الزبل. حيت هاد الشيء راه هما نتوما، هما حنا.
حنا راه من التراب، هادشي كله تراب، راه هادشي منين جا؟ ولكن هذا قريب من التراب اكثر من البلاستيك. البلاستيك راه كان من التراب ولكن تحول ودار فهمتي انفعالات كيميائيه بزاف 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 باش ولا بلاستيك، باش ولا داكشي علاش ما كيبقاش يتحلل دغيا. هادشي اللي يلاه كان تراب ولا شجره، ولا يلاه كان تراب ولا بنادم، ولا يلاه كان تراب ولا تفاحه ولا بنانه ولا حيوان كيتحلل دغيا. هذا خصو يرجع للتراب مباشره. ولكن فاش كتصرفوا مع هادشي اللي فيه الحياه ولا اللي كان فيه الحياه، كتصرفوا معاه كما كتصرفوا مع اي حاجه كيميائيه ولا الكارو، زعما المهم شي حاجه اللي خماجت، شي حاجه اللي بحال البلاستيك، بحال الميكا، بحال هذوك البوطات السردين، بحال فهمتي واش بغيت نقول؟ زعما الزبل ديال بصح. فاش كتصرفوا مع هاد الحوايج بحال الزبل صافي ما كتبقاش نتوما كتولوا حاسين براسكم بلا ما تشعروا، كتعتبروا الجسم ديالكم الزبل حتى هو، كتعتبروا راسكم بحال الزبل، حيت هذا راه طرف منا، هذا راه طرف منا. الله يخليكم ما تبقاوش تلوحوا بحال هادشي في الزبل. هادشي راه خصو يتلاح، ولا حتى الا بغيتو فهمتي قطعوه ولا ديروه في شي ماكينه خاصه اللي كتقطع هادشي، ومن بعد بقاو تستعملوه فهمتي في الفلاحه، وبقاو تستعملوه بقاو تغديو به الارض. هذيك الساعه كاع ما نحتاجو حنا نبقاو نشريو الدويات من ميريكان ومن اوروبا اللي كيقتلوا لنا الشعب ديالنا، اللي باش اللي كتستعملوا في الفلاحه. استعملوا غير بحال هادشي، استعملوا بحال الغبار صافي. هادشي تا هو مزيان. هذا الا تحرق مثلا، هذاك الرماد ديالو راه مزيان، ولكن الا ما بغيتوش تلوتو وكذا وتحرقوا بزاف، بلا ما تحرقوه خليوه في الشمس حتى ينشف وفرزتوه وبقاو توزعوه على فهمتي على الارض في الفلاحه. ديروا بحال هكا، هادشي كله ممكن. قشور البنان، القشور ديال الخضر، الفواكه، القمح، هادشي كامل ماشي حيت ما تكاتش ولا حيت خماج خصهم تلوحوها بالزبل. هادي راه ماشي، هادي ما كتحلل والو. هادي ما فاش كتلوح مثلا قشور البنان هنا غيخماجوا وغيخلقوا الدود وغيخلقوا الدبان وغيخلقوا امراض ولكن الا حتيه تما ولا هنا في الارض راه حتى ما كتخناز، بالعكس راه كتغديو هادشي. وفاش كتغديو هادشي هاد الام ديالنا هادي غتولي كتغدينا حنا، غتولي كتعطينا ماكله صحيحه وماكله زوينه، وحنا نكونوا في صحتنا مزيانه بلا دواء بلا والو. الا لقاو هذا الانسجام مع راسكم، لقاو هذا الانسجام مع الطبيعه، هادشي راه مهم. ما تبقاوش تعتبروا هاد الاشياء كالزبل. الله يخليكم ما تبقاوش تلوحوا هادشي في الزبل، لوحوا هادشي في الطبيعه.